السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بوسي من قناة أكلات ماما بوسي. النهاردة هنعمل مع بعض طريقة عمل كيكة اليوسفي بطريقة سهلة وبسيطة إن شاء الله، من أحلى الكيكات اللي ممكن تجربوها. وإن إن شاء الله لو جربتوها هتعجبكم، هتعملوها على طول. هنقول مع بعض المقادير كده واحنا ماشيين بالخطوات. أول حاجة جبنا واحدة يوسفي كده بالقشر وكل حاجة، مش هنعمل فيها أي حاجة غير إننا هنقطعها ونحطها في شفشق الخلاط، وهنحط عليها نص كوباية من المية وهنضربها في الخلاط كويس جدا. وبعد كده نصفيها بالمصفى، لازم نصفيها بالمصفى. عايزة اقول لكم ان قشر اليوسفي هو اللي بيعمل لنا الطعم بتاع المركز بتاع اليوسفي الحلو ده. وعلى فكرة نفس الطريقة هنعملها لو كيك البرتقال. هنصفيها كويس جدا، نشيل بقى منها البذر والقشر الابيض وكل حاجة، وهناخد بقى خلاصة طعم اليوسفي ده بقى معانا، الطعم المركز بالشكل اللي انتوا شايفين. طبعا بقى شطفنا كده شفشق الخلاط وحطينا عليه 4 بيضات، وهنحط كمان كوباية من السكر، كوباية كبيرة من السكر على المقادير اللي انا حطاها دي، او لو حابينها سكر زيادة ممكن تحطوا كوباية وربع او كوباية ونص زي ما تحب. وحطيت نص كوباية من الزيت النباتي، حابين تحطوا معاه معلقة زبدة او معلقة سمنة زي ما تحبوا. وحطيت كمية اليوسفي اللي احنا خلطناها في الخلاط، وسبت منها شوية كده، يعني ما حطيتهاش كلها. وبعد كده حطيت الفانيليا، وحطيت حوالي نص كوباية برضو من اللبن الحليب. وكل ده بقى هنضربه في الخلاط كويس جدا جدا. بعد كده جبنا كوبايتين ونص من الدقيق، حطينا عليهم باكت بيكنج باودر او معلقة كبيرة من البيكنج باودر، ورشة بسيطة جدا من الملح. وهنقلب المقادير كلها في بعض. ان شاء الله هكتب لكم المقادير في صندوق الوصف لو في اليوتيوب بتتفرجي، ولو بتتفرجي على الفيس في اول تعليق. وبعد كده بقى هننزل بالخليط كده زي ما انتوا شايفين بعد ما ضربناه كويس جدا، وهنقلبه بقى ايه زي ما انتوا شايفين كده. اوريدي الكيكه دخلها هوا من الخلاط، وهنفضل بقى نحط كده ونقلب. احتاجت بقى دقيق، احتاجت سائل، معانا كل حاجة دلوقتي. هنفضل نقلب. انا بعد كده حسيت ان هو متكتل شوية كده، رحت جايبة المضرب اليدوي علشان يفك التكتل، لان طبعا لو بالمعلقة السيليكون بس يعني هنغلب شوية. ويفضل يكون اللبن دافي، انا كنت حاطة اللبن دافي بيخلي كده الكيك سوفت كده وحلو. هنقعد بقى نقلب. اول بص ما حطيت شويه الحليب الدافي حسيت ان هي فكت كده. الحليب الدافي بيدي تيست حلو جدا للكيك. وعلى فكره احنا ممكن بدل ما نحط ميه مع اليوسفي في الخلاط ممكن نحط لبن ونصفيه برضو لو انتوا حابينها تبقى دسمه وحلوه يعني. وهنقعد بقى نقلب بالشكل اللي انتوا شايفينه لغايه كده ما نلاقي الخليط كده بقى ناعم وحلو. بعد كده بقى جبنا القالب، انا حبيت اعملها في القالب بقى الجرانيت ده. الكمية اللي انا عاملاها دي تبقى حلوة قوي في صينية مقاس 22 او 24، هتديكي سمك حلو. بس انا حبيت اجدد بقى واعملها في القالب. بصراحة انا مش عارفة يعني مش مكتوب عليه رقم كام القالب، بس عامة القوالب يعني ايه مبقاش ليها ارقام قوي اللي هي القوالب بالاشكال دي. بس طبعا يعني مش كل اللي هيشوف الفيديو هيعملها في القالب ده. فالكمية دي حلوة معاكي قوي لصينية مقاس 24 او 22، هتبقى حلوة وسمكها حلو. حطينا بقى الكيك كله في القالب كده، وهنفرغ الهواء بأي خلة كده خشب او بطرف سكينة اي حاجة. ممكن ندبها كام دبة كده على الرخامة او على الارض. بعد كده بقى هنكون مسخنين الفرن قبلها ب5 دقايق، قبل ما احطها ب5 دقايق.
وبعد كده هنوطي درجة الحرارة ل170 أو 180، وهنشغل الشمعة اللي تحت بس. ممكن في آخر كده دقيقتين 3 نشغل الشواية من فوق. هنا بقى بعد ما خلصت ما شاء الله كده، سبتها بقى بردت خالص كده، وقلنا نقلبها ونشوفها. على فكرة ده بعد ما اتعملت بحوالي 3 ساعات ولا حاجة، لان يعني عملتها كده وركنتها شوية لحين ما تتاكل يعني، وبالشكل اللي انتوا شايفينه ده. صراحة القوالب الجرانيت دي حلوة قوي، ولا بتلزق ولا اي حاجة. يعني انا حطيت شوية زيت صغننين كده فيها بس، يعني ما حطيتش. دي حلاوتها، حتى لو نسيتي تحطي مش هتلزق معاكي. هنا بقى بعد ما قطعتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وده شكلها من جوه. نفس الطريقة ممكن تعمليها بالبرتقان، بدل اليوسفي هتحطي برتقان برضو وهتخلطيه في الخلاط وتصفيه برضو نفس الطريقة. جربوها تعجبكم، وطعمها مختلف كمان. واهم حاجة ما تنسيش اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله.